نروحوا للاسلام. ما تخافش اسلام، ما تخافش يا اسلام. تفضل. اسلام يبعد العائلة تاعو الاضواء، ما هو السبب؟ متحفظ جدا على الحياة الشخصية تاعك و c'est un choix. قاعد بين. علاش؟ عطينا السبب. عائلة déjà كي تهضر هكذا العائلة وراك مالالز ودنيك حماره déjà. قول انت العائلة ما كاش خط احمر. انا live ما نديروش في داري، انت تقول لي معليش خويا. العائلة عائلة، يكذب عليك جميع واحد يبين عائلته يولي في المشاكل. Point final. راكم معاه public. بول انت شو انا بالقصره زعما، بالقصره ما تقصرهاش معاه. دوك راح يدار شباب يضربك normal. والله نضربك مريض انت. اسمع شوف. قلب حار. اصبر. مامي خلاص ديتي ما تزيدش ديرنا هذا، ما تزيدش ديرنا مامي. هذه مليحة بصح. ها ها لعبوها بيا. مامي فنان كبير تاعنا. تحية لمامي. Le prince du raï. Le prince. انا ماذا بيا يولي، ماذا بيا يولي.